إنه العام 1402 للميلاد. أوروبا تنتظر سقوط القسطنطينية، فقد استحكم الحصار عليها من قبل العثمانيين بقيادة السلطان بايزيد الأول، الذي يعرف بالصاعقة، صاعقة الإسلام، وهو لقب أطلقه السلطان مراد الأول على ابنه بايزيد لسرعة تحركه وتنقله بين الجند. استطاع بايزيد أن يوحد الأناضول كلها تحت إمرته، ثم ابتدأ جهاده ضد الإمبراطورية البيزنطية، فسلب بلادهم وأملاكهم، وأصبحت القسطنطينية في عهده محاطة من كل جانب بالدولة العثمانية. ولم يكتف السلطان بذلك، بل وصل جهاده وفتح بلغاريا والبوسنة ومعظم بلاد أوروبا الشرقية. وبعدما ثبت العثمانيون أقدامهم في البلقان، توجه بجيشه نحو القسطنطينية وضرب حصارا محكما حولها حتى أشرفت المدينة على السقوط، وأصبح الاستيلاء عليها مسألة وقت لا أكثر. كان العثمانيون في قمة مجدهم، وكانت البشائر تلوح في الأفق، وكان حلم فتح القسطنطينية على وشك التحقق، ولكن فوجئ المسلمون بكابوس مفزع ومخيف قادم من الشرق. كارثة تيمورلنك، إمبراطور الخراب والتدمير. طالما يوجد في السماء إله واحد، فيجب أن يوجد في الأرض ملك واحد. هذا ما كان يؤمن به أحد أكثر القادة قسوة وبطشا في التاريخ. إنه تيمورلنك الذي استطاع تأسيس إمبراطورية ضخمة مترامية الأطراف، ضمت بلاد ما وراء النهر والهند وآسيا الصغرى وموسكو وبلاد الشام. لم يستطع أحد أن يقوم في وجه هذا الطاغية لعظمة جيشه، فقد ذكر بعض المؤرخون بأن تعداد جيش تيمورلنك كان يبلغ حوالي 800 ألف محارب، كما اشتهر بأعماله الوحشية، حيث استباح البلدان التي فتحها مثل دلهي وحلب ودمشق وبغداد وغيرها، وكان يأخذ الصناع والحرفيين إلى عاصمته سمرقند. بلغ هجوم تيمور على الأمصار الإسلامية إمبراطور بيزنطة وأمراء أوروبا، فأرسلوا إليه واستنجدوا به من السلطان بايزيد الأول، وأوقدوا العداوة بينهما، فاستجاب لهم وطمع في أملاك الدولة العثمانية، وبدأ الهجوم على أطرافها في آسيا الصغرى، وانضم إليه أمراء الأناضول الفارين من بايزيد الصاعقة. معركة أنقرة وهزيمة العثمانيين. بعدما احتل تيمورلنك سيواس في الأناضول وأباد حاميتها بطريقة وحشية كعادته، استشاط السلطان العثماني بايزيد غضبا، وقرر ملاقاة هذا الطاغية وقتله، مما أدى إلى رفع حصاره عن القسطنطينية. التقى الجيشان في سهل أنقرة، وكان جيش السلطان بايزيد حوالي 120 ألف مقاتل، بينما كانت قوات تيمورلنك تبلغ 300 ألف محارب، وبعض الروايات تذكر أنها وصلت إلى 800 ألف، ولكن يبدو أن هذا العدد مبالغ فيه. وكان يوجد في جيش بايزيد آلاف من التتر. أرسل لهم تيمورلنك سرا كتابا يخبرهم بأن ينضموا إليه ويتركوا السلطان، وأوقد الحمية والعصبية فيهم، وأخبرهم: نحن جنس واحد، وهؤلاء تركمان ندفعهم من بيننا، ويكون لكم الروم عوضهم. فأجابوه ووعدوه أنهم عند اللقاء يكونون معه، وهذا ما حدث فعلا. فبمجرد أن التقى الجيشان، انضم الجنود التتر لصفوف تيمورلنك، وكانوا 50 ألفا. كانت خيانة مرة حددت مسير المعركة مسبقا، وبدأ القتال الشرس، فانهزم جيش بايزيد، وبدأ جنوده في الانسحاب، فلم يتقبل السلطان الهزيمة، وهو الذي تعود على النصر، فأخذ مجموعة من خواص جيشه وسعدوا على ربوة عالية ليكونوا في موقع جيد للقتال، ولكنهم لم يتمكنوا من مشابهة قوات تيمورلنك الضاربة، فهزموا ووقع السلطان العثماني في الأسر.
وفاة الصاعقة وتفكك الدولة. بعد هزيمة العثمانيين وأسر سلطانهم، أمر تيمورلانك جنوده باستباحة البلاد، فخربوها ودمروا أكثر منشآتها، ودخلت البلاد في أتون الصراعات الداخلية والفوضى والحروب الأهلية. واختلفت الروايات حول كيفية معاملة تيمورلانك للسلطان العثماني الأسير، منهم من قال أنه أهانه ووضعه في قفص وأخذ يطوف به البلاد، ومنهم من يقول أنه أكرمه وعظم شأنه. لم يتحمل بايزيد ما آلت إليه الأمور، فمات بعد 8 شهرا كمدا وحزنا في أسره، وكان قد بلغ من العمر 44 عاما. فرحت الدول النصرانية في الغرب بنصر تيمورلانك وبمصرع بايزيد وما آلت إليه دولته من التفكك والانحلال، فبعث إمبراطور القسطنطينية وملوك فرنسا وإنجلترا وقشتالة إلى تيمورلانك يهنئونه على إنجازه العظيم، واعتقدوا أنهم تخلصوا إلى الأبد من الخطر العثماني. كانت كارثة تيمورلانك من أحلك فترات تاريخ العثمانيين وتاريخ أمتنا الإسلامية، ورغم أن هذا الإمبراطور السفاح كان مسلما أيضا، يظهر التورع والخشوع وحبه الشديد لآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، ويسبغ كل حملاته العسكرية بصبغة دينية لتسهيل فتوحاته، إلا أنه كان من أشد الناس ظلما وقهرا. ما فرح ملوك أوروبا مثل فرحهم بظهور تيمورلانك المصاب بجنون العظمة، والذي اشتهر بقولته: إنني أبتسم كلما تذكرت أن الله منح سيادة العالم لرجل أعرج مثلي.